السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا bien. جبنا لكم اسعار السيارات في الجزائر لنهار اليوم. قبل ما نبداو، على بركة الله، الله يحفظكم ما تنساوناش j'aime و abonner باش تطلع القناة. لحقونا ل100 abonnés، ربي يحفظكم. اللي حاب عفسة ولا يخليها لنا في les commentaires. ما نطولوش عليكم ونبداو على بركة الله. عندنا Renault Clio 4 dynamique، la série 2014، السيارة essence، فيها محرك 1.2 بقوة 75 حصان، ماشية 253 ألف كيلومتر، اللون أسود. قالك فيها pare-chocs avant، قالك فيها retouchات، هذا وش فيها، الباقي كلش réglé. السعر 185 مليون قابل للتفاوض، من ولاية تلمسان أولاد ميمون. رقم الهاتف 05 42 31 06 68. عندنا سيارة Renault Clio Compass Bye Bye، la série 2015، السيارة essence، فيها محرك 1.2 بقوة 75 حصان، ماشية 214 ألف كيلومتر، اللون أبيض. قالكم zéro retouche، zéro spécial. السعر 180 مليون قابل للتفاوض، من ولاية بشار. رقم الهاتف 06 96 82 92 26. عندنا سيارة Dacia Duster Ambience، la série 2011، السيارة غاز، فيها محرك 1.6 بقوة 105 حصان، ماشية 266 ألف كيلومتر، اللون أسود. صبيغة قالك فيها شوي في المناجل arrière، قالك هذا وش فيها، الباقي كلش réglé. ال moteur معاود révision، مريقل، ما يسخن ما ينقص. السعر 200 مليون، السعر ثابت، من ولاية أم البواقي عين البيضاء. رقم الهاتف 07 72 28 92 72. عندنا سيارة Renault Mégane A، la série 1998، السيارة مازوت، فيها محرك 1.9 قوة 65 حصان، ماشية 450 ألف كيلومتر، اللون أبيض. قالك فيها voile choc ما فيهاش، تمشي bien. السعر 32 مليون قابل للتفاوض، من ولاية البليدة أولاد سلامة. رقم الهاتف 05 40 03 07 99. عندنا سيارة بيجو 208 Allure، la série 2015، السيارة مازوت، فيها محرك 1.6 HDi بقوة 92 حصان، ماشية 188 ألف كيلومتر، اللون أبيض. قالك فيها باب arrière gauche، قالك هذا وش فيها. السعر 190 مليون ثابت fixe، من ولاية غليزان. رقم الهاتف 07 70 22 84 85. عندنا سيارة Chery QQ، la série 2015، سيارة essence، فيها محرك 1.1 بقوة 68 حصان، ماشية 275 ألف كيلومتر، اللون أبيض، ال boîte auto. ياك صبيغة فيها retouchات، presque 100% على نظافة. l'accident قالك ما فيهاش، moteur م révisé. السعر 65 مليون قابل للتفاوض، من ولاية تيبازا دواودة. رقم الهاتف 07 75 81 86 48. عندنا سيارة Renault Clio deux دبزة، la série 2002، السيارة مازوت، فيها محرك 1.9، la boîte vitesse manuelle، ماشية 300 ألف كيلومتر، اللون أبيض. قالكم موتور يمشي réglé، قيسها قيس دراهم. la tôle قالك ن déclarer ها voile. الميكانيك قالك معاود لها كل جديد. l'électricité تاعها قالك معاودة من ال zéro. السعر 54 مليون قابل للتفاوض، من ولاية سطيف. رقم الهاتف 06 67 31 03 42. عندنا سيارة بيجو 508، la série 2012، سيارة مازوت، فيها محرك 2.0 HDi بقوة 163 حصان، ماشية 380 ألف كيلومتر، ال boîte auto، قالك ما فيها والو. السعر 172 مليون قابل للتفاوض، من ولاية وهران عين الترك. رقم الهاتف 06 59 86 31 50. عندنا سيارة سوزوكي ماروتي 800 la série 2004. السيارة essence، فيها محرك 0.8 بقوة 47 حصان، ماشية 352 ألف كيلومتر، اللون رمادي، السعر 44 مليون قابل للتفاوض، من ولاية المسيلة سيدي عيسى. رقم الهاتف 07 78 50 53 59. عندنا سيارة بيجو بارتنير Origine la série 2012. السيارة مازوت، فيها محرك 1.9 قوة 71 حصان، ماشية 325 ألف كيلومتر، اللون أبيض. قالك deuxième main، صبيغة zéro، base clim، قالك كلش خدام، بنوات في ربعة جدد، الموتور قالك ما يسخن ما ينقص، وقالك نقبل نبرز. السعر 155 مليون قابل للتفاوض، من ولاية بليدة. رقم الهاتف 05 59 06 13 72. عندنا سيارة رونو توينغو dynamique la série 2015. السيارة essence، فيها محرك 1.2 قوة 75 حصان، ماشية 250 ألف كيلومتر، اللون أسود. السعر 200 مليون ثابت fixe، من ولاية تيبازا خميستي. رقم الهاتف 06 62 38 68 08. عندنا سيارة سيتروان سي إليسي la série 2013. سيارة مازوت، فيها محرك 1.6 HDi بقوة 92 حصان، ماشية 278 ألف كيلومتر، اللون أبيض. قالك فيها نص capot ولا الميكانيك، الموتور قالك حاطو جديد. السعر 165 مليون قابل للتفاوض، من ولاية سيدي بلعباس. رقم الهاتف 06 55 92 28 28. عندنا سيارة سكودا فابيا la série 1991. السيارة essence، فيها محرك 1.4، ماشية 380 ألف كيلومتر، اللون أزرق سماوي. قالكم سيارة الله يبارك، zéro صبيغة، موتور الله يبارك. السعر 25 مليون، من ولاية عين الدفلة خميس مليانة. رقم الهاتف 07 92 56 82 89. عندنا سيارة شيفرولي كابتيفا LTZ la série 2010. السيارة مازوت، فيها محرك 2.0 VCDI بقوة 150 حصان، ماشية 226 ألف كيلومتر، اللون أسود. قالك la toute zéro صبيغة. السعر 135 مليون قابل للتفاوض، من ولاية الجزائر العاصمة الدويرة. رقم الهاتف 07 99 81 20 90.